السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى حبيباتي يلقاكم الفيديو تاعي بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. راح نقدمه اليوم مع بعضنا كريم باتيسير، يعني هي كريمة مهمة في حياتنا، نستعملوها في عدة استعمالات، عدة يعني طبخات. عندنا هنا نقدروا نستعملوها في الطرطولات، في ليزيكلير، تستعمل كذلك في الملفاي، نقدروا نعملوها في تحليات يعني هكا في كؤوس ولا تحليات هكا عائليه. نعملوا بها ثنا الكيكه، نقدروا كاين عندنا نقدموها مع بعضنا كيكه بكريم باتيسير في كاش منهار. المهم يعني الكريمه هذه نحتاجوها بصفه كبيره. اليوم راح نشاركها معاكم بطريقه بسيطه ومقادير مضبوطه. نبدأ بالمكونات على بركة الله. عندنا 3 صفار بيض، نصف لتر حليب، نصف كأس كما هكا نشا، ونصف كأس سكر، ملعقة صغيرة فانيلا، هنا الفانيلا مهمة في الكريمة تعطيها يعني بنة رائعة، وملعقة كبيرة زبدة. نبدأ على بركة الله. نفصل هنا الصفار عن البياض، هنا نحتاجو احنا الصفار. هنا البياض نخبوه نستعملوه في وصفة أخرى، ميرانج ولا أي حاجة. هنا عندنا قلنا 3 تاع صفار تاعنا، نضيفوا لهم كأس، نصف كأس عفوا سكر عادي تاع القهوة، ونصف كأس نشا. هنا نضيفوا كذلك ملعقة فانيلا. هنا فانيلا نعمروها مليح يعني الطعم تاعها يزيد بنا في الكريمة. هنا نخلطوهم بفوي يدوية فقط. في الأثناء هذه اللي نخلطوا احنا الصفار مع السكر والنشا، نحطوا في كاسرول نصف لتر الحليب تاعنا على النار باه يسخن لنا شوية برك. نخلطوا المرة الأولى تكون لنا كيما هكا، ومن بعد بشوية حتى يذوب لنا السكر. هنا البيض من المستحسن انه ما يكونش يعني من الثلاجة، مليح يكون بدرجة حرارة الغرفة. نبقوا نحركوا حتى ينسجم تماما السكر مع النشا. هنا في البداية فقط راح تلقي معاه صعوبة شوية تاع يدخل لك هكا في الفوي، كل مرة نحيها برك بالملعقة بهذا الشكل حتى تذوب لك، حتى يتحل السكر. هنا يكون الحليب تاعنا تخليه يتلذى برك المرة الأولى، مش يسخن مليح. نجيبوا الحليب تاعنا وهو ملذب باه ما طيبناش البيض، لانه كي تحطي الحليب سخون يطيب لك البيض. تحطي مقدار هكا نصف كأس ولا مع التحريك، وترجعي الكاسرول على النار. هنا تبقي تحركي فيها، ويكون قلنا الحليب يكون دافي برك، ما يكونش يغلي باه ما يطيبلكش هنا البيض فيه. نرجعوا الكاسرول على النار، نواصلوا التحريك حتى يذوب لنا السكر مليح. بعد ما سخن لنا الحليب مليح كيما هكا، نضيفوا عليه الكريمه مع التحريك المستمر، عفوا خليط السكر مع البيض ماشي الكريمه.
هنا مع التحريك المستمر باه ما يكعبشلكش، باه ما تكونش حبيبات في تبدا تخفى لنا كيما هكا. تحصلوا يعني على كريمه رائعه ثقيله وصفراء بهذا الشكل. المهم ما تحبسيش التحريك، تحريك مستمر. نقصوا شويه هنا على النار بعد ما ثقلت لنا، كملوا التحريك. بعد ما تثقل لنا نزيدوا لها الملعقه تاع الزبده تاعنا. نواصلوا هنا الخفق مليح. قلنا حتى تذوب الزبدة تماما هنا بعد ما كنا نحيناها على النار. هنا نهبطوها في إناء آخر. نواصلوا هيك الخفق حتى تبرد لنا شوي وتنسجم الزبدة قلنا تماما بهذا الشكل. هنا نغطيها بابي فيلم. هنا لازم يكون بابي فيلم يطابق مباشرة الكريمة باه ما تعملناش القشرة. قلنا هنا نطبقوه مباشرة هيك يعني، وتروحي تحضري الحاجة اللي كنتي راح تستعملي فيها الكريمة تاعك. بين ما كملتي انتي الشي اللي راح تستعملي فيه الكريمه تكون هي بردت، نحطوها في الثلاجه. هنا ركزي على انك تكون بابي فيلم مطابق. هنا بعد ما بردت لنا الكريمه تاعنا وكي نحبوا نستعملوها نضربوها بالباطير. هنا ما تقدريش تجبديها مباشره وتستعمليها، لازم تضربيها بالباطير باش تعاود تتحلك تاخذ لك قوام جيد. بهذه الطريقة يعني كريمة رائعة. اللي عجبتها طريقتي تعملي لايك اشتراك في القناة ليصلها كل جيد ومضمون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.